مساء الفل. أهلا بيكم في تاني حلقة من البودكاست لينكد إن في فاليديشن انسايتس هاب. مبسوط جدا بالكومنتس واللايكات اللي كانت موجودة في أول حلقة، والنهاردة بقى احنا معانا حد يعني عزيز عليا جدا، وحشني جدا جدا جدا. احنا بنكلمه من الإمارات حاليا. ممكن مثلا تلاقوا لاج شوية في الصوت بسبب إن احنا بنستخدم زوم، بس يعني إيه، هنحاول على قد ما نقدر نستفيد من الوقت اللي احنا هنقضيه معاه. عامل ايه يا باشمهندص احمد؟ السلام عليكم، ازيك يا محمد؟ عامل ايه؟ ايه الاخبار؟ والله يا باشا زي الفل الحمد لله. انت ايه الاخبار في الحر ده، في دبي ولا في حر الامارات؟ جدا. انا في راس الخيمه، حر جدا يا محمد، والله الجو هنا فظيع، الصيف هنا صعب جدا يعني. درجة الحرارة ما عندكم ينفعش واصلة خالص كام؟ تنزل بره. هي درجه الحراره طبعا في الاربعينات، ساعات بتخش في الخمسينات، بس هي المشكله بقى في الرطوبه يا معلم. الرطوبه هنا يعني حدث ولا حرج، انت بتبقى ماشي بتصب على من كل حته، الدنيا خربانه خالص يعني. بس كلها تكييفات بس بقى. الحمد لله بنتعود يعني. ايوه، ما انت بتحاول بقى تحاول تقلل الوقت اللي انت بتطلع بره خالص باي طريقه يعني. تحاول اه. ما تقعدش بره كتير. بس طبعا عشان طبيعه الشغل وساعات بتطلع او كده، بتحتاج يعني انك تنزل برضه. بس بنتعود يعني. المهم، انت ايه الاخبار؟ انا مبسوط جدا والله يا محمد، المكالمه الجميله جدا بالفكره يعني. انا طبعا عرفتكم بنفسي، انا احمد جمال. انا خريج هندسه اسكندريه، قسم كيمياء 2014. تمام. بدات في الاول، اشتغلت في الاول كمهندس تشغيل في مصنع اغذيه. ولسه هنتكلم يعني ممكن اكتر يعني في الكارير بتاعنا. بس الاول عايز اكد والله ان انا مبسوط جدا بالفرصه دي، وعايز اكد طبعا على معرفتي بمحمد من قبل كده يعني. هو محمد من الناس الطموحه جدا اللي انا من قبلها، وكان ليا الشرف ان احنا اشتغلنا مع بعض فعلا يعني. الشخصيات الجميله جدا الطموحه اللي فعلا دايما بيحاول يسعى للاحسن، ويحاول ان هو يبقى يوصل لحاجه، يعمل حاجه مختلفه ويعمل يا حاجه ريس ده كلام كويسه. كبير، كلام كبير. فانا مبسوط جدا والله ان انا لا بجد والله يا محمد، يعني انت ما تعرفش غلاوتك عندي يعني. انا عارف والله. ان مبسوط جدا وفكرت فيا، وباذن الله يعني نعمل حاجه كويسه. شاء الله باذن الله. احكي لنا كده يا احمد، كده الكارير بتاعك بدأ ازاي؟ اشتغلت ايه قبل ايه؟ رحت فين الشركات لحد ما وصلت دلوقتي طيب. للشركة اللي انت فيه؟ طيب تمام. هو انا طبعا بدأ الكارير بتاعي في 2000 اول 2016، 1 2016 بدات اشتغلت في مصنع اغذيه كمهندس تشغيل. كان من المجالات المشهوره يعني القسم العلمي او الانجينير ان هو ممكن يشتغل في الاغذيه، او طبعا في صناعات تانية كتير يعني. لكن انا بدات في الكارير بتاعي في الاغذيه، قعدت تقريبا 6 شهور. بعد كده الشغل في شركه طبعا من شركات الادويه الكبيره اللي موجوده في مصر، هي شركه فاركو، في برج العرب. تمام. طبعا انا بدات الكارير بتاعي هناك قبل ما بعد كده ابقى متخصص في الفاليديشن، ان انا اشتغل بقى في قسم الفاليديشن جوه الكيو اي. ودي كانت من تدابير ربنا يعني. الصراحه انا ما كنتش اصلا عارف ان احنا ممكن نشتغل فاليديشن، او احنا ككيميكال انجينير ممكن نبقى نشتغل في الفاليديشن يعني ايه. هي جت من تدابير ربنا ان الواحد فعلا بدا في القسم ده. مع الوقت طبعا بدات احب فكره الفاليديشن وفكره الدور اللي احنا بنقوم بيه. وطبعا يعني كان اكتر بالنسبه لي طبعا هو الفاليديشن فروع كتير، الكواليفيكيشن مثلا بتاع المكن، او البروسيس فاليديشن، او الكليننج فاليديشن، الحاجات دي. لكن كان بالنسبه لي كنت حابب الشغل بتاع الفاليديشن. اشتغلت تقريبا في فاركو تقريبا 6 سنين. بعد كده بفرصه ان انا اشتغل هنا في الامارات في شركه جلفار، يعني في نفس برضه الشغل بتاع الفاليديشن يعني. عشان لو حد برضه مهتم بموضوع السفر يعني، تبقى ممكن اشارككم بيها يعني لو معايا وقت. لا لا، احنا معانا الوقت كله ده. احنا ده انا عايز ابات معاك النهارده، بس يعني ايه، انا عارف يعني عندك شغل بكره، بس ده الوحيد اللي هيمنعنا يعني. حبيبي يعني. طب الاول عايزين اسال على حاجه. اتفضل اتفضل، سامع. الشغل اللي انت اشتغلته في فاركو بيه، الفتره اللي قعدتها، انت بتقول لي قعدت 6 سنين، يعني قعدت طويله مقارنه بالشركه اللي قبليها 6 شهور. فرقت معاك ان انت تلاقي حاجه شبه شركه في الامارات شبه صحيح. الجلفار؟ اكيد طبعا، اكيد طبعا يا حبيبي. فكره ان انت تبني معرفه في مكان تتعلم فيه صح، او تتعلم فيه كويس، دي كانت حاجه مهمه جدا. ودي من الحاجات اللي انا كنت بحاول ان انا اعملها في بدايه الكارير بتاعي في الفاليديشن. ويمكن دي برضو يعني نصيحه اخويه لاي حد بيفكر ان هو فعلا يعني يعمل بعد كده، او يكمل الكارير بتاعه في بلد تاني او في مكان تاني. ودي حاجه للعلم يعني. معظم الشركات هي عايزه حد عنده خبره. يعني قليل قوي لما بتلاقي حد مثلا فريش جراديوت او كده واشتغل في شركه دايركت بره مصر، الا لو كان هو مثلا عنده حاجه معينه او معرفه معينه. لكن فكره ان انت تبقى حاطط تارجت قدامك ان انت في شغلك في الفاليديشن او شغلك عموما يعني. بس انا بتكلم مينلي على الفاليديشن طبعا، لان هو التخصص بتاعنا.
المين كور بتاعنا يعني، ان انت تبقى مركز ان انت بتبني معلومات، انت بتبني معرفه، انت مركز ان انت تتعلم اكبر قدر ممكن عن الحاجه اللي انت بتعملها، انت تبقى على درايه انا بعمل ده ليه، او ده ليه احنا بنعمل كده، او ليه الطريقه دي بنعملها كده. فدي من الحاجات اللي انت لازم يعني كاول خطوه ليك، ان انت حد عايز يكمل كاريره بره مصر، ان انا اركز في الشغل بتاعي اللي انا بعمله دلوقتي، ان انا ابقى عارف انا بعمل ده ليه. فهي دي حاجه من الحاجات المهمه طبعا ان احنا لازم ايه نركز عليها في الاول. فانا معانا وقت بسيط انا هقول هو اللي حصل، ان انا بالظبط لما فضلت طبعا اشتغلت سنين في فاركو، حاولت ان انا افهم الحاجات اللي احنا بنشتغل فيها، حاولت ان انا اعرف الدنيا بتمشي ازاي، لحد ما لقيت حد على لينكد ان باعت لي واحده يعني كانت اسمها فاطمه، بعتها لي على لينكد ان مسج بتقول لي انا شفت البروفايل بتاعك وشايفه ان في بوزيشن انا شايفه ان هو ممكن يكون مناسب اه، يعني انت ما بالنسبه لك. قدمتش، ده حد كلمك؟ لا لا بالظبط حصل فعلا، انا ما حكيتش الموضوع ده كتير يعني، بس اللي حصل فعلا لا هو حد بعت لي على لينكد ان، وعشان كده بقول يعني ايه ان احنا نخلي بالنا من لينكد ان بالذات، وانا لحد دلوقتي كاتبها ان انا اشتغلت في شغل لينكد ان. هو لينكد ان كان بيسال كده في الاخر هل لينكد ان ساعدك في العثور على الشغل ده؟ فانا إيه، كاتبها يعني. فلينكد ان لا فعلا الجوب هانترز بيبقوا موجودين عليها، هو بيدور على ناس معينه بيبقى موجود عليه. فالمهم انا ما كنتش فعلا هرد على الرساله في الاول يعني، انا كنت ايه في رسائل كتير ناس كتير بتبعت حاجات غريبه ما بتبقاش عارف دول بيعملوا ايه. اه. المهم سبحان الله رديت عليها بعدها بيومين وقالت لي والله انا عندي ايه في شغل في شركه في الامارات، شغل ادويه، هو انت الشغل بتاعك ايه بالظبط؟ حكيت لها، فقالت لي والله انا مش عارفه هو الشغل ده بالظبط الشغل بتاعك ولا شغل مختلف. المهم ايه، قالت انا هبعت سكريبت فانت شوف كده الدنيا. المهم بعتت لي الجوب كابشن، لقيت فعلا هو كلام فاليديشن ومكن وبتاع، بس المشكله ان هو مش المكن بتاعنا احنا، ده مكن الحبسي اللي هو بقى الاتش بي ال سي والحاجات اللي هي الاجهزه بتاعت الكيو سي، اه، يعني بتاعت الفاليديشن بتاع حاجات تانية المعامل. مختلفه خالص عن اللي احنا. اه مم. بالظبط. فالمهم والله انا بعمل تقريبا نسبه 90% من الحاجات دي، بس على حاجات تانية يعني. قالت لي والله انا مش عارفه بالظبط يعني ايه، تعالى نحاول نظبط انترفيو كده وايه ونشوف الدنيا هتمشي. فالمهم انت عارف ان احنا كنا وقتها في اسكندريه، هو قالت لي انت تعرف تيجي تاني يوم القاهره عشان الناس والله جايين وايه وهيسافروا وبتاع ولازم انت تبقى موجود يعني تشوفهم قبل ما يسافروا. انت فقلت لها عملت ماشي مفيش انترفيو مشكله. في المهم رحت القاهرة مش قعدت اونلاين؟ لا لا ما كانش في القاهره، لان كان في القاهره، لان كان وقت ما رحت لقيت ان حد كان موجود من الاتش ار والسي تي او الشيف تكنيكال اوفيسر كان موجود هناك. ما كنتش اعرف طبعا مين دول، بس انا بعد كده عرفتهم يعني. المهم ان انا دخلت قعدت معاهم شويه، لقيت الراجل قاعد بيسالني بقى عملت ايه، بتعمل ايه في كذا، بتعمل ايه في كذا. فالراجل جمع ان انا خبرتي في حاجه ايه ليها علاقه بالمصنع، ليها علاقه بالشغل بتاع المكن والحاجات دي. فقال لي والله احنا عندنا بوزيشن تاني، هو يعني انت تقريبا مقدم على البوزيشن اللي هو غلط المفروض كنت تتقدم على بوزيشن تاني. قلت له والله هو اللي اتقال لي يعني والله. فقلت له طيب يا عم مفيش مشكله انا معاك يعني لو في فرصه تبقى تمام. قال لي خلاص هنبقى نرد عليك. المهم انا سبت الموضوع من دماغي خالص وايه وكملت عادي. بعدها بشهر لقيتهم بيكلموني الفاطمه دي بتقول لي انت اكسبتد وبتاع. فبس من هنا بدات الرحله يعني. فالشاهد في الموضوع يعني عشان برضو ما نطولش على الناس في الجزئيه دي، فعلا لينكد ان دي عليه شغل ودي عليه شغل كتير، بس عايزك انك تهتم بيه اول حاجه، وانك تتابع عليه على طول وتتابع الشركات اللي فيه وتعرف عليه يعني. مم. ولما بتجتهد وبتدور ربنا بيكرم. اه، ما انا فاتمنى ان انا حاسس ما كنتش طولت. النقطة اللي انت بتقولها، يعني انت بتقولي بص اشتغلت 6 شهور في الأغذية، بعد كده 6 سنين كنت مهتم أوي ان انت تطور، تفهم، تذاكر كويس بتاع، في الآخر الفرصة بتجيلك على قد اللي انت المجهود اللي انت عملته. صحيح يا محمد يعني فعلا والله يعني، ودي حاجات كلنا ممكن نشوفها في حياتنا يعني، حتى ان انت ممكن تبقى تجتهد وتبذل مجهود في حاجه وتلاقي الباب اتفتح من انت حتى صح. ممكن ما تكونش متخيلها، ما كنتش تعرف ان ده اصلا موجود، فده بيحصل يعني. يعني الشاهد من الجزئيه دي لا احنا كل واحد في الوضع الحالي يحاول يطور من نفسه، يحاول يجتهد، يحاول إيه يبذل اللي هو حاجه اللي هو يقدر عليها يعني. عادي يعني احنا ما بنقولش ان احنا اجمل ناس في الدنيا او كده، كلنا بنتعلم، كلنا بنحاول ان احنا ايه نطور من نفسنا يعني. تمام فهي دي النقطة يعني. تمام، جميل، كلام جميل جدا. طب في نقطة بقى تانية مهمة قبل ما نخش بقى في الحاجات التكنيكال. دلوقتي انت اشتغلت فترة طويلة، يعتبر يعني اتفضل. إلى حد ما طويلة في مصر، وشفت الانفايرمنت المصرية، وسافرت دلوقتي بقى الإمارات، شفت الناس هنا. ايه الاختلاف في الشخصيات، الناس اللي بتشتغل معاهم؟
البيئة، الشغل بصفة عامة، الناس تكنيكال عاملة ازاي هنا وبره، ايه الوضع؟ خصوصا ان احنا ما بنقارنش يعني ما بيننا وبين اوروبا او امريكا، احنا بنتكلم يعني دولة جنبينا يعني. ده سؤال جميل جدا يعني، ده وسؤال من الاسئله اللي كانت اصلا شغله، هي تجربه السفر دي هتبقى عامله ازاي؟ هو الناس هناك هتبقى عامله ازاي؟ او الدنيا هتمشي ازاي؟ فبص يا محمد، يعني اللي انا وصلت له بعد فتره لما قعدت هنا، ان اختلاف الشركه هو مش بيختلف باختلاف المكان اللي هي فيه، قد ما بيختلف بالسيستم اللي حطاه الشركه وبثقافه الناس اللي موجوده جوه، او الفكره اللي واصله لهم، او الرؤيه اللي عندهم الشغل بتاعهم. فبتلاقي مثلا ان لو الشركه حاطه سيستم، وانا اقصد هنا بسيستم ان الناس كل واحد يبقى عارف هو بيعمل ايه، او هو كل واحد عارف الشغل بتاعه ايه بالظبط، تمام، وايه المطلوب منه وايه اللي هو المفروض يعمله، وازاي الدنيا تتهندل ما بين الادارات، الحاجات دي. زائد ان الاشخاص نفسهم يبقى ايه، عارفين يعني طبيعه شغلهم، وعندهم رؤيه هو عايز يعمل ايه بعد كده، او ايه اللي مطلوب منه، والمفروض ان ده اللي هيطلب منه ده هيوصله لايه، تمام. فالفرق، بس الفرق يعني الوحيد او الجوهري ما بين حتى اختلاف الشركات، اللي هو يعني ممكن يكون في سبب فيه باختلاف البلد برضو، هو وجود هنا ثقافات مختلفة كتيرة جدا، ناس جاية من كل البلاد حرفيا، يعني جنسيات مختلفة، مم. كل واحد جاي بثقافته بقى، جاي بطريقته هو، جاي بفكره، جاي بالحاجات اللي هو اتعلمها ايه يطبقها هنا. فده بينتج عنه يعني بيئة شغل، لو مشيت كويس ولو فعلا الشركة هندلت الموضوع ده، بينتج عنها يعني حاجات كويسة كتير. انت كل واحد عم يتعلم حاجة جاي يطبقها عندك، فده اللي بيحصل هنا بالظبط. وده يمكن الاختلاف الأكبر ما بين الشركات في مصر مثلا والشركات هنا، ان انت هنا عندك جنسيات مختلفة، كل واحد جاي بيعبر عن الحاجة اللي هو اتعلمها. فبتلاقي ان مثلا من الحاجات اللي انت ممكن تلقطها بقى وتتعلمها فعلا من الناس هنا، هو يعني احنا مثلا برضو ساعات بيتسأل، هو فعلا الناس بره اشطر من الناس اللي موجودين في مصر؟ لا طبعا، يعني اه، هو ده سؤال السؤال كتير قوي بيتقال. الاجابه عليه بتبقى لا. ايوه بالظبط، يعني هو فعلا الناس اللي موجوده بره دي كلها اشطر من الناس اللي هنا؟ لا طبعا. الناس، انا شفت ناس في حياتي، يعني شفت ناس في شغلي في مصر شاطره جدا، شاطره جدا ما شاء الله، وشفت ناس هنا برضو شاطره جدا. العامل المشترك ما بينهم هو الاتيتيود بتاعه. يعني انا عايز اقول لك، بس هي الفكره بقى ان الاتيتيود هنا في البلد عموما يعني يغلب على الاكثريه. اتيتيود ايه؟ اللي هو اتيتيود الشغل الديديكيتد قوي، اللي هو ناس مهتميه بتفاصيل شغلها جامد قوي. يعني بتشوف مثلا زمايلنا مثلا في شرق اسيا او الهند او كده، لما بيجي يشتغل هو بينزل بيرمي الشغل، بيبقى عارف هو مطلوب منه ان هو يعمل ايه دلوقتي. المفروض ان انا اخلص الحاجه دي، يبقى انا هخش دلوقتي اخلص الحاجه دي، ايا كان اللي ايه اللي هيقف في طريقي. بيحاول حل المشكله، يعني لو ظهرت اي مشكله او حاجه، على طول بيحاول ايه يفكر بسرعه اللي ممكن يتعمل ازاي، ممكن نعملها. انا طبعا مش بتكلم على كل الناس، احنا دلوقتي بنتكلم على الصوره اللي احنا عايزين نعملها عندنا، مظبوط. الحاجه اللي احنا عايزين نبقى نتبناها، تمام. ففعلا بتلاقيه ان هو لا، انا عايز اصلح، انا عايز الشغل ده يخلص صح، عايز الشغل ده يخلص مظبوط، وبنفس الوقت مش بتنشن، مش بضيق، او مش ان انا اضايق الناس التانية عشان الشغل بتاعي يخلص، او اضايق الادارات التانية عشان الشغل. لا، ده بطريقه كويسه، بس احنا اورينتد ان الشغل ده لازم يخلص بالطريقه الفلانيه ديت. فده من الحاجات اللي هو بنسميه اتيتيود النجاح، او اتيتيود ان انت تبقى كويسه، ان انت تبقى مركز في الحاجه دي وتبقى بتعملها فعلا صح، وبتعملها بطريقه كويسه تخلي الناس التانيين، الناس اللي معاك او التيم اللي معاك يساعدك فعلا تشتغل بحب، بدافع الحب، ان احنا بنعمل كده عشان الشغل المفروض يتعمل كده، عشان ده تاثيره هيبقى صح على الشركه، او تاثيره هيبقى كويس على الصناعه اللي احنا بنشتغل فيها. ف يعني ايه من الحاجات المهمه يعني. طب بصراحة لكن كده، غير كده بصراحة يعني ما فيش. قول يا عم. قول الصراحه. في اختلاف في كفاءات الناس في مصر ونقول مثلا في الخليج، حاجة دولة شبه الإمارات، ولا مفيش اختلاف؟ نتكلم بصراحة. والله يا محمد زي ما قلت، انا شفت ناس شاطره هنا وشفت ناس شاطره هنا، بس هي الفكره ان هنا فعلا في ناس بتبقى واخده الموضوع من زمان قوي، يعني بتبقى واخده الموضوع من اول كاريرها. بتتكلم مع حد مثلا صغير في السن، بيبقى يعني بتتفاجئ من كميه النولج اللي موجوده مم. عنده، والحاجه هي موجوده في مصر، انا شفتها عند ناس. بس هي الفكره ان انت هنا بتتكلم فعلا ان الناس بتبقى حابه انها تتعلم. يعني هم مثلا، أنا مش عارف، يعني انا مش عارف ايه السبب، ان عم بنتكلم مثلا على الهند، يعني ما شاء الله احنا كنا دايما نسمع ان الهند مش عارف اه، اه. تعبانين وبيروحوا الخليج عشان مش عارف مرتباتهم قليله او مش عارف ايه. لا، انا عايز اقول الهند دول ناس عباقره ما شاء الله، وشفتهم يعني في الحالتين. يعني شفتهم لما انا اول ما جيت كنت بتعلم من حد، ولما جه عليا ناس تانية لما كنا بنقعد نتكلم مع بعض. لا، شوف فعلا الناس عايزين يتعلموا، حابين ان هم يتعلموا، بيسالوا في كل حاجه، بيسمعوا منك ايا كان انت هتقول ايه، هم بيسمع منك.
يكون فكره بعد كده ويطبق ده فده الاتيتيود اللي انا فعلا يعني وصلت له، ان هو ده السبب ان هو خلاهم كويسين، ان هم خلاهم فعلا ماسكين مناصب كويسه في الشركات عموما، حتى في الشركه اللي انا فيها او في اي شركه تانيه او لو سالت اي حد اشتغل في الخليج يعني الجنسيات التانيه يعني زي الهند او كده، لا هيقول لك فعلا الناس دي شاطره، ناس شاطره وعشان مجتهدين. فده برضو يرجعنا لنقطه الاجتهاد، هو في الاخر اللي بيوصلك للحاجه اللي انت عايزها. ايوه بيبقى في نسبه توفيق، ايوه بيبقى في نسبه يعني شطاره شويه بتاع حظ ساعات يعني في الاول وفي الاخر فعلا لما انت بتبني الاتيتيود ده بتبني نفسك، بتستثمر في نفسك، بتحاول تتعلم كل حاجه عن الموضوع اللي انت عايز تشتغل فيه، بتحاول تكون ملم بالتفاصيل بتاعته، اما اجلا كده كده هتجيلك ده اللي احنا بنتكلم فيه يعني. طيب. بس يعني اتمنى ان انا ايه اكون وضحت جزئيه الكفاءه دي، لكن الشاهد ان احنا لا، في مصريين كتير او ماسكين بوزيشنز جامد هنا في الشركه بتاعتي او في الشركات التانيه في الخليج او كده، لا ناس ما شاء الله فعلا تقعد معاهم تتعلم منهم زي الجنسيات التانيه بالظبط واكتر كده. مم. فده اللي انا بتكلم فيه يعني. والله يا احمد انا مستمتع جدا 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 بكلامك. ربنا يخليك يا أحمد. والله انا اللي مبسوط والله جدا. بص واتفضل ننقل كمل. كده بقى في تكنيكال شويه. انا برضو بعتذر للناس اللي طيب بيسمعونا، يا سلام، يا ريت والله، ممكن يبقى فيه يلا لاج بينا. شويه في الصوت، هنحاول على قد ما نقدر نظبطه في الايديتنج بتاع الصوت. احنا دلوقتي بقالنا فتره بننزل ارتكلز عن الاوتوكلافات كبدايه لبقيه الحاجات الايكويبمنت فاليديشن، وبعد كده البروسيس والكليننج وسي اس بي وكده. فبرل مع ده عايزين نسالك بقى يعني سؤال بسيط خالص. الفاليديشن بتاع الاوتوكلافات ده عباره عن ايه؟ الفاليديشن لايف سايكل بتاعته ايه بالظبط؟ الدنيا بتمشي ازاي على الاقل؟ حتى الجزء اللي انت حضرته في مصر، وبعد كده نشوف لو في حاجه محتاجين نزودها على الاجزاء اللي انت اشتغلت فيها في الجلفار. آه طيب تمام يا محمد زي الفل. يعني احنا هنحاول طبعا نتكلم في الموضوع باختصار، مش هنحاول نطول فيه عشان طبعا الموضوع لو طولنا فيه ممكن يبقى كبير، وممكن نتكلم ازاي بقى ممكن نعمل بروتوكول تعمل تقعد بيه مع اي اوديت او كده. لكن باختصار يعني الكواليفيكيشن، واحنا هنا بنتكلم مثلا على الريكواليفيكيشن اللي احنا بنعمله. يعني احنا مثلا جينا الاوتوكليف اتحط خلاص، عمل له طبعا الفات والست الحاجات دي اتعملت في الاول، وبعد كده جه عندك في السايت اتعمل له انستوليشن كواليفيكيشن، اتعمل له انيشال كواليفيكيشن، كله تمام. المفروض ان انا بقى دلوقتي مثلا على الريكواليفيكيشن، او ايه الحاجات اللي انا المفروض اعملها في الريكواليفيكيشن او اتاكد انها تبقى موجوده في الاوتوكليف. طيب اول حاجه خالص ان انا المفروض يعني اول حاجه لما بقول مثلا ان انا عندي كواليفيكيشن للاوتوكليف ده الشهر الجاي، انا عايز اعرف دلوقتي الهيستوري بتاع المينتننس بتاعت الاوتوكليف ده، الهيستوري بتاع الكاليبريشن بتاع الاوتوكليف ده، يعني اتعمل له كاليبريشن امتى، النتائج بتاعت الكاليبريشن كانت عامله ازاي. انا دلوقتي لسه بجمع الداتا اللي انا هخش بعد كده ابدا شغل. بس زي ما مم. بنقول هي دايما بتبقى زي خطوات كده، فاحنا عايزين الخطوات ايه نبنيها على بعضها واحده واحده، بحيث ان الدنيا تبقى مظبوطه، بحيث لان هو في البيت بيتبنى ايه واحده واحده، لازم في خطوات تكون خلصت عشان انا اخش على الخطوه اللي بعدها يعني. حلو. فانا دلوقتي جمعت الاول مثلا الهيستوري بتاع البريفنتيف مينتنس التكليف ده، السلاسل بتاعته اتعملت لها كاليبريشن امتى، المفروض انها كلها فاليد، كل الشهادات والحاجات اللي المفروض ليها علاقه بيه انا المفروض بجمعها ببص عليها قبل ما ابدا اشتغل الشغل بتاعي. بعد كده على طول بقى ببدا ان انا ايه اخطط للشغل بتاعي. طب انا دلوقتي هستخدم السلاسل ايه اللي انا هشتغل بيها في الكواليفيكيشن بتاعي. انا المفروض يعني الكواليفيكيشن بتاع الاوتوكليفز جايد لاين ان انا المفروض عايز اعمل كل سنه سايكل ديستريبيوشن اللي هي بيسموها امتي سايكل ديستريبيوشن سايكل، اللي هي توزيع الحراره جوه الاوتوكليف وهو فاضي. تمام، دي بتبقى المفروض اول سايكل. تاني سايكل المفروض ان انا اشوف كام لود عندي في الاوتوكليف ده بيشتغل في الاوتوكليف ده، والمفروض ان انا اعمل دوره 3 دورات بنتريشن لكل ايه لكل لود منهم. المفروض ان انا سكسيسيف 3 دورات البنتريشن يكونوا ناجحين. تمام، 3 دورات بنتريشن ناجحين. ده المفروض اللي هو بيتعمل في كل فاليديشن، المفروض ان انا اعمل ده في كل فاليديشن. طيب انا دلوقتي هعمل ده بايه؟ هعمله بالسلاسل الخارجيه اللي هو الاكسترنال بتاعتي، السلاسل اللي انا هشتغل بيها. السلاسل دي المفروض ان انا اكون معاييرها. طبعا احنا عندنا طبعا في الشغل بتاعنا هنا مختلفه، في شركات مثلا بتجيب شركات خارجيه بتيجي تعمل هي المعايره ديت وتبدا هي تشتغل على الاوتوكليف، وفي شركات عندها الاجهزه بتاعتها، في شركات عندها اصلا الاجهزه اللي هم بيشتغلوا بيها يعني. تمام. تمام، فده بالظبط اللي ايه اللي موجود عندنا هنا، ان انا بيبقى عندي السيرمو كابلز بتاعه عشان نوحد يعني المسميات. احنا انواع السلاسل، سلاسل داتا لوجر اللي هي سلاسل وايرلس، نقول المسمى الاشمل، وسلاسل وايرلس وسلاسل واير، واير سنسور.
تمام، يعني سلاسل اساسا وايرلس اللي هي بيسموها داتا لوج يعني. بس تمام. خلينا نقول واير سنسورز ووايرلس. فعلى حسب انا هشتغل بايه. يعني كل ليها مميزاتها. بس خلينا نقول في المثال بتاعنا ان احنا شغالين بسلاسل اللي هي الثيرموكابلز، او اللي هي واير سنسور، اللي هي السلاسل الايه، ال- الوايرز. تمام. المفروض ان انا لما اجي اعمل معايره، انا بشوف السيتنج اللي انا هشتغل عندها في الاوتوكليف ايه، وبعاير عند النقطه دي، وبعاير عند نقطه اقل منها، وبعاير عند نقطه اعلى منها. طيب يعني برضو اللي بيسمعنا كلمه معايره معناها ايه، او كلمه كاليبريشن معناها ايه؟ كاليبريشن دلوقتي معناها ان انا بتاكد ان قرايه السنسور بتاعي اصلا هتبقى صح، ان انا لما احطه في الاوتوكليف ويطلع لي منه قرايه، فالايه القرايه بتاعته مظبوطه فعلا، هو هينقل لي اللي موجود جوه. ده بيتم عن طريق ايه؟ بيتم عن طريق ان انا هاخد السلاسل بتاعتي دي احطها مع سنسور اسمه اي ار تي دي، اللي هو سنسور المفروض ان هو متعاير، سنسور بلاتين. المفروض ان هو سنسور ايه، متعاير اصلا. ده الريفرنس بتاعي اللي انا هقارن بيه، هقارن قرايته طيب المفروض ان انا بحط السلاسل بتاعتي مع السنسور ده في وسط حراري. المفروض ان انا بظبط الحراره على السيتنج بتاعتي مثلا، بقارن ده بده. المفروض ان هو لو الكاليبريشن النقطه اللي بعدها. وممكن برضو الكاليبريشن موضوع نبقى نتكلم فيه حتى بطريقه اوسع بقى، وازاي بيتعمل، ونتكلم ازاي اصلا السوفت وير، وازاي بيتم في كذا سيستم مختلف. ده يعني احنا اكيد عندنا كذا احنا سيستم بنشتغل عليه، سيستم زي مثلا الكاي هنحتاج او. كذا حلقة في القصص دي. ايوه يعني باذن الله نبقى نعمل عليها بعد كده، بس اللي هو الايلاب او الكاي، او ازاي ده بيشتغل وده بيشتغل. عشان منطقه في النقطه دي، المفروض ان انا بعمل الكاليبريشن ده، اتاكد ان الدنيا تمام. السلاسل بتاعتي تمام، ببدا بقى اوزع السلاسل بتاعتي في الكليف، وبعمل الايه، الدوره بتاعتي. قبل ما اعمل الدوره بتاعتي وقبل ما ادخل السلاسل بتاعتي جوه الاوتوكليف، طبعا لازم اتاكد ان الاوتوكليف اصلا مش بيسرب، وان هو التوزيع الحراري فيه كويس، عن طريق الفاكيوم تيست اللي هو بيتسمى الليك تيست، عن طريق الباودك تيست، الحاجات دي. المفروض ان الحاجات دي كلها تبقى معموله قبل انا ما ايه، ما ابدا على الاوتوكليف، ما ابدا اشتغل على الاوتوكليف يعني. بعد كده ابدا اشتغل بقى، احط بتاعتي. بتبدا بقى انك تشوف السايكل، مثلا الديستريبيوشن دي، تخلص السايكل تبص عليها، تبص على القرايات جوه الاوتوكليف عامله ازاي، بتقارن الاوتوكليف دي مع القرايات اللي طالعه لك في البرنت اوت بتاع الاوتوكليف. تمام. بتتاكد ان الدوره نفسها تمام ومحققه فعلا، حققه قبل ما تبدا بعد كده بقى تحط اللود وتبدا تشتغل. واحده واحده بقى تحط اللود بتاعك، تظبط اللود بتاعك بحيث ان هو الانتاج بيشتغل بيه، لان هي دي برضو النقطه اللي احنا لازم، احنا بنفالid لود للانتاج، والمفروض ان هو هيبقى شغال بيه بعد كده على طول. فالمفروض ان انا التوزيعه بتاعتي دي اخد لها صور تبقى موجوده عندي موثقه، بحيث ان انا بعد كده لما اعملها ريفلكت في الريبورت، وتطلع بعد كده في الريبورت، يبقى بتاع الاوبريتور عارف هو هيرص اللود ازاي، تبقى ايه الدنيا كلير بالنسبه تمام. له. تمام. طبعا دي يعني ده شرح يعتبر بسيط اه احنا خالص مجرد عايزين ندي ليه، او سامري الحاجات يعني. الاساسيه. اه يعني ده يعتبر حاجه بسيطه، بس بعد كده احنا ان شاء الله يعني لو ربنا كرم ممكن يعني مثلا سيشن على الاوتوكليف، البروتوكول اصلا ازاي بيتعمل، ايه الجايد لاينز بتاعتنا، ايه الحاجات ديت هتفرق جدا، تبقى شغال الحاجه. هيخليك انك ايه، تعرف تتكلم مع اي حد، لو اي حد جه يناقشك او اي اوديت جه يقعد معاك، هتبقى عارف انت بتعمل ده ليه، وعارف ايه ارضيتك وايه الريفرنس بتاعك. فلا ان شاء الله نبقى فعلا نتكلم باستفاضه اكتر يا محمد يعني في الموضوع ده باذن الله، تبقى حاجه جميله جدا. طيب تمام زي الفل. بص احنا الوقت معانا بيخلص، فانا عندي ليك بس سؤالين، واحد تكنيكال وواحد مش تكنيكال، يعني أنا فاضل لنا بتاع 4 دقايق كده. الحاجة اتفضل يا التكنيكال. والله. طيب احنا يا دوبك يعني. ماشي. الداتا لوجر احسن ولا سيرموكابل في الشغل؟ بص والله يعني انا اشتغلت طبعا بالسيستمين. الصراحه يعني انا بحب السيرموكابلز، في حاجات السيرموكابلز زي ما قلنا ان هي الواير سنسور يعني حلو. ان الواير سنسور المعايره بتاعتها اسهل، لان إن احنا اصلا بنعاير بايدينا، فالمعايره بتاعتها بتبقى اسهل، شغال بتبقى شايف، بتبقى شايف القرايه جوه عامله ازاي، وتبقى مطمن على السايكل بتاعتك، وممكن تبقى اونلاين عارف ان الدوره دي بتنجح دلوقتي او فيها مشكله. امم. تمام. الداتا لوجر برضه مميزات اكتر، يعني ليها مميزات برضه حلوه، بس يعني بتبقى شغل بعد الشغل. فانت دلوقتي عشان تعمل كاليبريشن للداتا لوجر كل مره، الموضوع بيبقى اصعب بكتير. والاثنين، في ناس بتحب تشتغل بده وفي ناس بتحب تشتغل بده.
فزي ما بقول لك يعني احنا ما ينفعش نقول مين الاحسن، بس على حسب. يعني انا مثلا في شغلنا في الاوتوكلافات ساعات بنشتغل بالثيرموكابلز، وساعات بنشتغل بالداتا لوجرز، يعني على حسب انت بتفضل ايه، يعني وعلى حسب ايه اللي انت هتعرف تعمل بيه ريبورت قوي. يعني كل حاجة ليها مميزات وعيوب كده. ايوه بالظبط. ايوه سؤال بالظبط، يعني هي دي سؤال أخير. اتفضل اتفضل يعني. بس بص، احنا فاضل لنا دقيقتين، فالإجابة تبقى يعني ايه في دقيقة ونص. ليه على طول الكيو اي مكروهين ماشي. في الشركات كلها؟ هو في يا ابني حد بيحب الكويس؟ والله. بص يعني والله يا محمد، بص انا على طول لما بقى باجي حد بيقول لي يا ابني انت كيو اي، بقول له لا احنا فاليديشن، احنا مالناش دعوه بالناس الاشرار دي، احنا جايين نخلص الموضوع بتاعنا ونمشي على طول. احنا مالناش دعوه بالناس دي. احنا فوالله يا براء. محمد يعني زي ما بقول لك، هي اه بالظبط، هي الفكره كلها لو الناس كلها عارفه اهميه الصناعه اللي هي شغاله فيها، وعارفه ان فعلا الدور اللي بيقوم بيه الكيو اي ان احنا نضمن ان فعلا المنتج ده بينتج كويس، لان هو المنتج ده في يوم من الايام انت مش عارف هو يروح فين، ممكن يخش بيتي، ممكن يخش بيتك، ممكن يخش عند حد انت تعرفه، حد عايز عليك. فانت في النهايه نفسك انك تطلع منتج كويس فعلا للناس. فلو الناس عندها الرؤيه دي، او كل الاقسام بقى عندها الرؤيه دي، هيعرفوا ان فعلا الكيو اي مش بينزل عليهم ولا حاجه، ان احنا يعني بنحاول نعمل الشغل ده عشان مصلحتنا كلنا، عشان مصلحة المنتج اللي طالع من عندنا ده. هنتشارك كلنا الرؤية، فالموضوع هيبقى أحسن. غير طبعا بقى طريقة التعامل، لأن المفروض يعني إحنا مش في الكيو يعني مش ضباط، يعني المفروض إن هو مش في الجيش عشان يعاملوا الناس التانية بحال إيه مختلفة يمكن. يعني. لا إحنا كلنا زملاء مع بعض وعندنا هدف واحد. اه بالظبط، إحنا عندنا هدف واحد المفروض إن إحنا عايزين نعمله، فالمفروض إن إحنا كلنا نتشارك فيه يعني. احمد، انا مبسوط جدا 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 ان انت كنت معايا النهارده. معلش اسف طولت عليك، بس يعني انت كنت وحشني، ومحتاجين نكرر الموضوع ده كذا مرة. حبيبي يا محمد، والله بجد انت اللي كنت وحشني جدا، وانا مبسوط جدا بالفكره بتاعتك ديت. ويعني انا والله عارف ان احنا ما اتكلمناش بتفاصيل في حاجات كتيره يمكن ناس كتيره بتفكر فيها، بس لا باذن الله يعني نطلع لقاءات تانيه ان شاء الله، نحاول نتكلم بتفاصيل اكتر عن مواضيع اكتر. نحاول نشوف برضو الاختلافات اكتر ما بين مثلا اللي موجود في مصر والشغل ده، ونشوف ايه الاحسن او انسب. ان شاء الله نبقى مع بعض على طول بعد كده يا محمد يعني، ونشوفك دايما ونشوفكم كلكم في احسن حال. ربنا يخليك يا احمد، تسلم جدا جدا جدا. حبيبي يا محمد، نشوفكم دايما على خير، تسلم. حبيبي، تصبحوا على خير جميعا. كنت مبسوط جدا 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 معاكم في الحلقة النهاردة. اتمنى اسمع منكم كومنتس، لايكات، شير نولج زي ما احنا متعودين. واستنوني بقى في الحلقات الجاية ان شاء الله. تصبحوا على خير.